خبر مؤلم ومؤسف يوصلنا من تونس على إثر مقتل 3 جنود خلال تدريب ليلي إثر تحطم طائرتهم العسكرية. متحدث باسم وزارة الدفاع التونسية قال إنه لجنة فنية توجهت لمكان سقوط الطائرة اللي هو جابس للوقوف على أسباب الحادث اللي أدى كما قلنا المقتل ل3 جنود كانوا على متن الطائرة. إن شاء الله ربي يرحمهم ويسكنهم فسيح جناته.